السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غنخدمو اول اكزرسيس في الفون، ميتريزي لي ريغل دي فون. هنا عندنا واحد الكونستركسيون فيرمي، يعني حنا ديجا قرينا 3 تيب في الكور تاع لي كونستركسيون: كونستركسيون فيرمي، كونستركسيون اوفيرت، كونستركسيون بارسيالمون اوفيرت. هنا ريبوزون سور لو سول، يعني محطوطة الكونستركسيون على الارض، تواتير دو دو فيرسون سيميتريك، يعني هاد لي فيرسون تاع هاد لي بوتر ولا لي ترافيرس سيميتريك. لي ديمونسيون تاع هاد كونستركسيون: عندنا البينيون فيه 15 متر، لونغ بون فيه 40 متر، لا هوتور تاع الكونستركسيون فيها 7 متر ونص. الفا تاع هاد طواتير اللي هي 30 دوغري. هاد الاش ما عندنا ما نديرو بها حيت ديجا عندنا الفا. متفقين؟ الا ما كانش عندنا الفا من اش كنحسبو الفا. ان شاء الله نحسبوها في الاكزرسيس الثاني والثالث. هنا بالنسبه في هاد الاكزرسيس واحد، يعني نحسبو يعني ما قل ودل، نحسبو الكوفيسيون تاع البريسيون ديناميك اللي هو سي. كي بريسيون ديناميك غنحسبوهم في التمرين الثاني والثالث، يعني نجمعو كل شيء. هنا اول حاجه كنديرو هي كنكالكيليو الرابور دو ديمونسيون. في الرابور دو ديمونسيون عندنا لاندا ا ولاندا بي، لاندا تاع ا ولاندا تاع بي، يعني تاع الكروند فاس وتاع البوتيت فاس. الكروند فاس هو لونغ بون، بوتيت فاس بي هو البينيون، اللي هي الاش على ا. هنا لاندا بي اللي هي الاش على بي. الاش عندنا هي 7.5 على ا اللي هي 40، تساوي لنا 0.18. متفقين؟ عندنا لاندا بي اللي هي الاش 7.5 على ا على بي اللي هي 15، تساوي ليا 0.5. هنا من هاد لاندا ا ولاندا بي عندنا هنا لاندا ا لاندا بي. كنشوفو هنا كنجيو لهاد الطابلو اللي عندنا فيه لاندا ا لاندا بي. لاندا ا عندنا صغر من 0.5، يعني كانت عندنا لاندا ا كبر من 0.5 غنجيو هنا نكالكيليوها. هنا في هاد الفاس خاصها تكون ما بين 0.5 و 2.5، كانت كثر من 2.5 كنكالكيليوها هنا. هنا عندنا لاندا ا صغر من 0.5، عندنا لاندا بي صار لينا من 1. متفقين؟ هنا باش نشوفو لاندا ا هي اللي كنلقاو بها غاما بي، و لاندا بي هي اللي كنلقاو بها غاما ا. يعني هاد لاندا بي اللي خرجت لينا هنا غنحطوها هنا باش نلقاو بها غاما ا، والعكس صحيح. يعني عندنا هنا غاما ا غاما بي، يعني هاد الريزلطا اللي خرجت لي هنا غنحطها في الدياغرام تاع بي، وهاد الريزلطا اللي خرجت لي هنا غنحطها في الدياغرام تاع غاما ا. يعني غاما ا لاندا ا خرجت لي 0.18. غنجي هنا، يعني فين غنحطها في البي، غنحطها هنا في البي. متفقين؟ يعني غنشوف 0.18. 0.18 عندنا هنا ما بين 0.1 و 0.2، يعني إلا درنا الإسقاط تاعها عطينا 0.85. يعني هنا 0.85. عندنا هنا لاندا بي
غنعوضوها في هنا تاع لامدا ا، يعني باش نلقاو غاما ا، يعني عندنا 0.5. نجيو هنا عندنا 0.5 هي هادي. إذا درنا الاسقاط تاع نيشان عطاتنا هنا، نديرو الاسقاط عطاتنا 1. من هنا اول حاجه خرجنا لي رابور دو ديمونسيون. من بعد دابا غنجيو وغنكالكيليو لي زاكسيون اكستيريور. لي زاكسيون اكستيريور يعني لي فور اللي غيكونوا مطبقين على كل فاس. نجيو نكتبو اكسيون اكستيريور. هنا في لاكسيون اكستيريور حنا غنختارو الفون من غيكون جاي. متفقين واش من لا كروند فاز ولا لا بوتيت فاز؟ هنا اول حاجه نكالكيليو الفون من الكروند فاز، يعني الفون نورمال à la grande phase. يعني الفون جاي لينا من لا كروند فاز. عندنا هاد الباروا يعني فيرتيكال. متفقين باروا فيرتيكال يعني واقفه. نديرو باروا فيرتيكال. عندنا هنا في هاد الفون على كروند فاس، الفون اللي كان جاي من هاد الفاس هذا، من هاد الفاس هذا، دونك هنا يكون عندنا هاد الفاس بحال الفاس اللوراني حيت كونستريكسيون فيرمي. متفقين الفون الا كان جاي من هاد الفاس هذا، من هاد الفاس هذا، يعني كاين جهه البرد وجهه العكس تاع البرد، جهه اوفون وجهه سو لوفون. غنديرو فاس اوفون وعندنا فاس سو لوفون. متفقين الفاس اوفون ديما هنا في لي زاكسيون اكستيريور. في لاكسيون اكستيريور عقلو مزيان، لاكسيون اكستيريور فاس اوفون ديما سي او كتساوي ليا زائد 0.8، هادي ما كتغيرش. فاس سو لوفون سي سي او كيساوي ليا ناقص 1.3 كاما 0 ناقص 0.8. هاد العلاقة ما كتغيرش، غير كنعوضو هاد غاما 0. يعني عندنا غروند فاس اللي هي ا، متفقين اللي هي غاما ا. سي او كتساوي ناقص 1.3 في 1 ناقص 0.8. سي او كتساوي ليا ناقص 3.1 ناقص 0.8 هي 0.5، غتساوي لي هي ناقص 0.5. متفقين حنا حسبنا هنا الفون نورمال على غروند فاس بلي زاكسيون اكستيريور. دابا غنشوفو طواتير. دابا طواتير الفون اللي غيكون عندنا في طواتير. غادي نجيو ونشوفوها في هاد الدياغرام. متفقين عندنا هنا في غاما ا لي غروند فاس هي 1. غادي نشوفو هنا في غاما 1 عندنا لونغل تاع هاد الطواتير اللي هي 30 درجة. غنشوفو عندنا هنا في هاد الفاس هذا اوفون وعندنا هاد الفاس هذا سو لوفون. غنجيو هنا عندنا ا نمشيو مع نيشان اوفون 30 درجة اللي هي هادي
30 درجة هي هادي. دونك غنديرو الإسقاط تاعها هنا، عطاتنا 0.3، يعني طواتيغ. طواتيغ أو فون غادي تساوي ليا سي او كتساوي ناقص 0.3. عندنا طواتيغ sous le vent سي او كتساوي ناقص تاعها. نديرو الإسقاط تاعها، وهو واحد اللي عندنا 30. 30 عندنا ما بين هادي وهادي في الميليو تاعها، نديرو إسقاط ما بين 4 0.4 و 0.5 هي ناقص 0.45. 0.45. دونك هنا حسبنا لي زاكسيون اكستيريور. هنا نديرو التمثيل تاعها على واحد الباطيمون. ناخدهم بحال هكا. بحال هكا الفون قلنا جاي من لا غروند فاس، الفون جاي من هنا، متفقين؟ الفون جاي من هاد لافاس. هنا عندنا لافاس او فون سي او شحال عطيناها؟ زائد 0.8. سو لو فون اللي هي هادي عطيناها ناقص 0.5. كيف قلنا في الكور، الفون اللي داخل بليس اللي خارج موان. هنا طواتيغ او فون، يعني هادي او فون اللي جهة البرد اللي هي هادي، يعني الفون فيها الموان يعني خارج بحال هاك 0.3 بموان. هنا سو لو فون يعني الجهة المعاكسة اللي فيها الفون اللي هي ناقص 0.45. هنا الفون جاي من هنا بحال هادي، غير كنشوفو فيها من الفوق بليس 0.8. هنا هاد لي فاس كلهم سو لو فون، متفقين؟ دابا الفون جاي من هنا، البلاصة القدامية الورانية والظهر تاع لونغ بون غيكونو كلهم سو لو فون اللي هي ناقص 0.5. متفقين؟ دابا غنجيو الفون نورمال على بتيت فاس. دابا حسبنا الفون نورمال على غروند فاس، دابا نجيو الفون نورمال على بتيت فاس، يعني في لي زاكسيون اكستيريور. فون نورمال على بتيت فاس، باغوا عندنا ديما فيرتيكال. كيف ديما الفون دابا عندنا على بتيت فاس، الفون دابا غيكون جاي من هاد الفاس هذا، يعني عندنا فاس او فون وفاس سو لو فون، متفقين؟ فاس او فون جهة البرد، فاس سو لو فون يعني برد يعني خارج. نفس يعني نفس داكشي اللي كتبناه هنا غير تعاود تكتب لينا هنايا فاس او فون فاس سو لو فون، متفقين؟ هنا سي او يعني قلنا ديما في لي زاكسيون اكستيريور الفاس اللي كيكون او فون كنديرو زائد بلس 0.8. فاس لي سو لو فون في لي زاكسيون اكستيريور سي او كيساوي لينا
ناقص 1.3 سيجما 0 ناقص 0.8. نعوضو، عندنا هنا ناقص 1.3، هاد جاما 0 هنا تاع بتيت فاس اللي هي شناهي، اللي هي 0.85. بتيت فاس هي بي، يعني جاما بي كتساوي 0.85. يعني نعوضو هنا في 0.85 ناقص 0.8 سي او تساوي لنا ناقص 0.305. متفقين؟ دابا هنا حسبنا يعني الفون نورمال على بتيت فاس. باقي ليا طواتير عندنا هنا طواتير نفس الطريقة اللي درنا هنا. طواتير او فون و طواتير سو لو فون. هنا إلا جينا نشوفو الفون جاي من هاد الباس هذا، هنا ما عندنا حتى لونغل، يعني لونغل عندنا كتساوي صفر، يعني البرد غيبقى غادي في نفس الاتجاه، ما غاديش تغير الديريكسيون تاعو. يعني غنشوفو في لونغل زيرو، يعني عندنا 0.85 غنشوفوها في لونغل زيرو. لونغل زيرو هي هادي هنا. عندنا هنا يعني طالع واحد شوي، يعني بناقص 0.3 تقريبا غتكون ناقص 0.28، يعني 0.28 بالموا. هنا يعني الفون تواتير او فون و سولو فون يعني بجوجهم في الزيرو، لونغل زيرو ناقص 0.28. غنجيو غنمثلو دابا هاد لي فوق اللي عطاونا، غنمثلوهم عندنا سي او. الفون جاي لينا من هنا من هنا من هنا من هنا. الفون دابا جاي عندنا يعني من هاد من القدام تاعو. متفقين؟ الفون غيكون جاي عندنا من القدام. هنا عندنا سولو فون الفون غيكون عندنا من هنا في عندنا بليس 0.8. هنا عندنا موان 0.305 ناقص 0.305. هنا ناقص 0.28 ناقص 0.28 تاع لي طواتير. هنا قلنا البرد الفون جاي من هاد الاتجاه اللي هو بليس 0.8. هنا ما كنكتبوهاش، كنكتبوها هنا هادو كلهم غيكونوا عندنا سولو فون اللي هما ناقص 0.305 ناقص 0.305. متفقين؟ دابا خرجنا لي زاكسيون اكستيريور تاع الكروند فاس تاع بتيت فاس. دابا غنجيو لي زاكسيون انتيريور. Les actions intérieures تما غنحسبوهم بنفس الطريقة اللي حسبناهم هنا في الكروند فاس وفي البتيت فاس. يعني داكشي غير كيتعاود، يعني نبقاو غاديين بنفس الطريقة، يعني حتى حاجة ما كتخرج لينا جديدة، ديما كنبقاو غاديين بنفس الطريقة. عندنا الفون نورمال على كروند فاس
هنا دابا ملي كيكون عندنا الفون داخل، الفون داخل ملي كيكون خارج بحال ما هكا، او ملي كيكون داخل عندنا سيغ بريسيون و ديبريسيون. سيغ بريسيون الا كان داخل في الباطيمون، ديبريسيون الا كان خارج من الباطيمون. هادشي راه شرحناه في الكور. عندنا عوض كنا كنديرو فون نورمال على كروند فاس، يعني فون، يعني الفون في الفاس تاع لي او فون، دابا نديرو ليه سيغ بريسيون. عندنا ديبريسيون. متفقين؟ سيغ بريسيون بوزيتيف، ديبريسيون نيجاتيف، بحال كيف كنا كنديرو هنايا. متفقين؟ او فون كيكون بوزيتيف، سولو فون كيكون نيجاتيف. عندنا سيغ بريسيون عندنا الكونستريكسيون فيرمي، يعني الجهة اللي يضرب فيها البرد مسدودة، يا من هنا يا من هنا، كيف قلنا في الكو. شحال هذا كيف قلنا في الكو، هنا الباروا فيرمي. ها هما لي زاكسيون انتيريور، يعني كنخدمو بهاد العلاقة وهاد العلاقة في سيربريسيون و ديبريسيون. متفقين؟ سيربريسيون كنعطوها الرمز سي اي، كتساوي بليس 0,6 1,8 ناقص 1,3 جاما 0. ونعوضو سي اي بليس 0,6 1,8 ناقص 1,3 جاما 0. ديجا عطيناها واحد، عطينا واحد هي تاع لا كروند فاز. سي اي كيساوي هي بليس 0,3. متفقين؟ ديبريسيون، ديبريسيون قلنا كنعطوها تاع سي اي كتساوي هي موان، يعني 0,6 فتحو قوس 1,3 جاما 0 ناقص 0,8. يعني هادو غير علاقات راه ديجا شرحتهم في الكور، امتى كنحطوهم. عندنا سي اي كتساوي ناقص 0,6 عامل لي 1,3. هنا نعوضوها ب 0,5، لا نعوضوها بواحد حيت باقي حنا في الكروند فاس، ناقص 0,8. سي اي كتساوي موان 0,3. متفقين؟ دابا هادو لي زاكسيون انتيريور. هنا ملي كيكون عندنا لي زاكسيون انتيريور، ملي كيكون عندنا بحال بحال كنشدو الباطيمون بحال ما هكا، متفقين؟ عندنا بليس 0,3 عندنا موان 0,3، يعني كنديرو عليهم دوارة بحال ما هكا. يعني هاد بليس 0,3 يعني لا عطيتكم واحد التمثيل بحال ماك، يعني راه ضاربة بحال ماك، ضاربة بحال ماك، بحال ماك، بحال ماك، بليس 0,3. والموان في السيغبريسيون كلهم تما خارجين بالموان. متفقين؟ حنا كنديرو دوارة، نديرو بليس 0,3 موان 0,3، يعني عليها كلها. هنا نفس الطريقة، بليس 0,3 موان 0,3، ونديرو عليهم دوارة، يعني مطبقة على كلشي. صافي. هنا غنجيو دابا الفون نورمال على بتيت فاس.
نفس الطريقة. فون نورمال على بوتيت فاس. نفس الطريقة سير بريسيون ديبريسيون. هنا عندنا عاوتاني يعني الفون لداخل، يعني من هاد الاتجاه، من هاد لا ديريكسيون اللي هو لا بتيت فاس اللي هو بي اللي هو 0.85 اللي هو سي اي كيساوي لنا بليس سيغ بريسيون ديما بليس. نفس العلاقة اللي درنا هنا غادا نعوضو فيها غاما 0.6 من 1.8 موان 1.3 غاما 0 تساوي 0.6 1.8 ناقص 1.3 في 0.85. متفقين؟ زائد 0.417. هنا ديبريسيون نفس العلاقة عاوتاني سي اي كتساوي ناقص 0.6 عامل 1.3 غاما 0.8. نعوضو 0.85 هنا في 0.85 ناقص 0.8 عطاتنا سي اي كتساوي 0. ناقص 0.18. هنا إلا كانت عندنا في ليزاكسيون انتيريور قل من 0.2 بالموان، كاين واحد العلاقة كتقول لينا سي اي إلا كانت محصورة ما بين 0 و 1.5 لا 0.15 و بليس 0.15 باش نقالك اون برون سي اي كتساوي لنا زائد 0.15. يعني خرجت لنا سي اي كتساوي لنا 0.12 11 0.03 كناخدو سي اي كتساوي لنا 0.15. إلا كانت عندنا سي اي محصورة ما بين 0 وناقص 0.2 كناخدو اون برون سي اي كتساوي لنا ناقص 0.2. بحال دابا في هاد الحالة خرجت لنا ناقص 0.18، يعني سي اي كتساوي لنا ناقص 0.2. متفقين؟ مازال في التمارين اخرين غنخدمو على هاد العلاقات، كاين شي حوايج اخرين تما كيتبدلو. هنا نمثلو هادي هنا لي فور تاع سيغ بريسيون و ديبريسيون، عندنا زائد 0.417 عندنا ناقص 0.2. ندير واحد الدوره بحال هكا. نفس الطريقه عاوتاني هنا زائد 0.417 0.2. ندير واحد الدوره بحال هكا. متفقين؟ دابا درنا لي زاكسيون انتيريور و لي زاكسيون اكستيريور. دابا غنجيو لي زاكسيون ريزلطون وغنمثلو هادشي اللي ديجا خدمنا عليه. غادي ناخدو بحال هاد الشيما بحال هكا فيها لي زاكسيون ريزلطون، يعني الفون نورمال على غروند فاس بوحدو. في الغروند فاس
غنخدمو sur pression ou dépression وغنخدمو le vent normal à la petite phase c'est sur pression ou dépression متفقين عندنا هنا le vent normal à la grande phase غناخدو sur pression غناخدو le vent اللي كالكينا هنا في l'action extérieure هنا les actions extérieures عطيناها CE les actions intérieures عطيناها CI و C هي C كتساوي CE moins CI متفقين نجيو ناخدو الريزلطون اللي خرجت لينا هنايا بليس 0,8 moins 0,3 moins 0,45 moins 0,5 هنا بحال هنايا بليس 0,8 يعني كنعاودو ناخدو هادشي اللي خرج لينا هنايا هنا موان 0,5 moins 0,5 moins 0,5 يعني اي افور خارجة قلنا هي اي افور خارجة موان افور داخلة بليس غنجيو les actions intérieures تاع لا غروند فاس اللي هي هادي هنا دابا اش غناخدو سيغ بريسيون اللي هي بوزيتيف يعني اللي ضاربة في الهونغار اللي هي بليس 0,3 هي بليس 0,3 من وراها غنحسبو بالموا متفقين بليس 0,3 هنا غنكالكيليو سي 1 موان سي اي اللي هي 0.8 ناقص 0.3 اللي هي 0.5 بوزيتيف يعني هذه كبر من هذه بيناتهم الموا عندنا ناقص 0.5 ناقص زائد يعني ناقص تبقى من هنا تولي ناقص 0.3 ناقص 0.3 اللي هي ناقص 0.6 عندنا هنا ناقص 0.45 ناقص 0.3 اللي هي ناقص 0.75 عندنا هنا ناقص 0.5 ناقص يعني هي ناقص 0.8 متفقين نفس هادشي اللي كالكولينا هنا غنديرو نحسبوه هنا تاهو هنا 0.8 ناقص 0.3 اللي هي 0.5 بوزيتيف عندنا غير هذه اللي خرجت لنا هنا الضوب الفارق كلهم هنايا 0.8 ناقص 0.3 حيت هنا كاين هاد البوزيتيف هنا كاين الموا غير حيدنا هاد البليس يعني 0.8 ناقص 0.3 هي 0.5 بالموا لا هي 0.8 موان 0.5 موان 0.3 هي موان 0.8 ناخدو هاد لي فاس كلهم ناقص 0.8 ناقص 0.8 المهم هذه هي لي زاكسيون ريزولطون تاع لا غروند فاز سيغ بريسيون دابا غنخدموها في الديبريسيون غادي نخدموها هنا باش كما كنقولوا كيفاش نحسبوها في الديبريسيون نديرو هنا vent normal à la grande face
هنا ديبرسيون. في الديبرسيون غناخدو هنا نفس سي او، هاد سي او اللي خرجت لينا هنا، هنا سي اي، هنا سي. نديرو هنا واحد اللين بيناتهم. هنا غناخدو نفس هاد الريزلطا اللي عندنا هنا، بليس 0.8 موان 0.3 موان 0.45 موان 0.5 بليس 0.8 موان 0.5 موان 0.5 موان 0.5. في لا كروند فاس ولا بتيت فاس سي او ما غاديش يتبدل لينا، سي اي هي اللي غتبدل لينا. هنا غناخدوها دابا ب سيغ بريسيون بالموا، يعني بالموا يعني الموا يعني خارج على فوق خارجين، موان 0.3 0.3. هنا درناهم داخلين هي بليس، خارجين موا. ونحسبو عندنا هنا ديما بيناتهم الموا، عندنا 0.8 ناقص ناقص اللي هي زائد، يعني 0.8 زائد 3 اللي هي 1.1 بوزيتيف. عندنا هنا ناقص 0.3 مع ناقص زائد اللي تولي 0.3 زائد 0.3 اللي هي 0. هنا في السي لكانت عندنا سي محصورة ما بين 0 وزائد 0.3 كناخدوها 0.3 بوزيتيف، متفقين؟ ولا كانت محصورة ما بين سي ما بين 0 وناقص 0.3 كناخدوها ناقص 0.3. عقلوا على هادي نحسبو. دونك هنايا في سوليفمون ضروري يعني اغلبيه كناخدوها بالموا، يعني نديروها خارجه. عندنا هنا خرجت لينا قلنا 0 ناقص 0.3 ناقص ناقص هي زائد، ناقص 0.3 زائد 0.3 اللي هي 0 غناخدوها ناقص 0.3. متفقين؟ هنا ناقص مع ناقص تولي لينا زائد، يعني ناقص 0.45 زائد 0.3 اللي هي ناقص 0.15 غناخدوها ناقص 0.3. هيا هدرنا عليها هنايا، عطنا ناقص 0.5 زائد 0.3 اللي هي 0.2 بالموا غناخدوها ناقص 0.3 حيت عندنا جات عندنا 0.2 يعني قل من 0.3. هنا غناخدو نفس الريزلطون. هنايا في الفون عندنا هنا بحالها يعني 0.8 ناقص 0.3 يعني تولي زائد اللي هي 1.1 بالبليس. هنا كلهم غيخرجوا لينا نفسهم، نفس هاد الريزلطة اللي خرجت لينا هنا اللي هي ناقص 0.3. متفقين؟ يعني ناقص 0.5 ناقص مع ناقص زائد اللي هي ناقص 0.5 زائد 0.3 هي ناقص 0.2 جات محصورة ما بين هذه، يعني السي جات محصورة ما بين ناقص 0.3 و 0 كناخدو 0.3. هنا لاكسيون ريزلطون تاع سوربريسيون و ديبريسيون. كيف ما خدمنا في لا كروند فاس غنخدمو لاكسيون ريزلطون في لا بتيت فاس. غنجيو هنا لي زاكسيون اكستيريور، لي زاكسيون اكستيريور ناخدوها في لا بتيت فاس، يعني نفس لي ريزلطون اللي عندنا هنا. هادي سي او عندنا ناقص 0.28 عندنا هنا موان 5 0.305. هنا عندنا الفون جاي من لا بتيت فاس، فاصلة 305 ناقص 0.305
هنا الفون جاي من لا بتيت فاس، يعني كاع لي فاس لي سو لو فون غيكونوا بالموا. هنا ناخدو سي اي. كيف هنا كيف الغروند فاس، نبداو بالسيغ بريسيون نكملو بالدي بريسيون. نشوفو لي زاكسيون انتيريور في لا بوتيت فاس. عندنا هنا سيغ بريسيون اللي هي البليس، عندنا بليس 0,407 بوزيتيف هنا، بوزيتيف هنا، يعني سيغ بريسيون يعني بوزيتيف بليس 0,47. متفقين؟ دابا غنكالكيليو. عندنا ناقص، هنا ديما بيناتهم ما بين سي او سي اي الموا. عندنا ناقص 0,305 ناقص 0,417، يعني غنزيدوهم على بعضياتهم يعطينا موا يبقى لنا ديما بالموا. عندنا هنا عندنا 417 و5 اللي هي 22، يعني 0,422 722 ناقص 722. عندنا هنا ناقص 0,28، هنا ناقص، هاد ناقص يعني ديما تولي هادي ناقص. هنا ناقص 0,28 ناقص 417 اللي هي ناقص 4 و2 هي 6، 120 و17 80، يعني 180 17 هي 97، هي ناقص 697. هنا بحال ناقص 0,697 نبينوها 0,697. هنا عندنا ناقص 300 0,305، يعني نفس بحال هادي غتعطينا حتى هي ناقص 0,722. متفقين؟ هنا الفاس هذا عندنا زائد 0,8 ناقص 0,417، يعني 0 بحال 800 ناقص 0,417، يعني يبقى بوزيتيف، حيت 800 أكبر من 400. 400 بقات 400 نحيدو منها 17 بقالنا 383، يعني زائد 0,383. هادو هنايا راه ديجا حسبناهم، يعني ناقص 0,305 اللي هي هادي زائد اللي كاين هنا موا، يعني موا 0,417، يعني هي ناقص 0,722. هنا خرجنا لي زاكسيون ريزولطون فيها فون نورمال على بتيت فاس في سيغ بريسيون. دابا نخدموها بتيت بريسيون. شوف هنا في دي بريسيون كيف قلنا قبيله سي او غتبقى عندنا كيف ما هي، يعني نفس الريزلطة اللي عندنا غتبقى لينا كيف ما هي، ما غيتبدل فيها والو. يعني دي بريسيون هنا اللي غيولي عندنا بالموا. بون هنا عندنا بليس 0,8 0,305 moins 305. متفقين؟ نفس الريزلطة اللي عندنا هنا غنردو هنا غنشوفو لي زاكسيون انتيريور في البتيت فاس.
les actions. هنا في sur pression في la petite phrase sur pression خرجت لنا moins 0,2 اللي هي هادي. نديرو 0,2 non 0,2 يعني لي فور خارجين. متفقين؟ ونجيو نحسبو دابا. عندنا ناقص هنا ديما كاين الموا، هاد الموا مع هاد الموا اللي هنا تولي بليس. متفقين؟ عندنا ناقص 305 0.305 زائد 0.2 اللي هي 0.200 يعني هنا كبيرة تبقى عندنا هنا غتولي عندنا 0.105. هنا ديجا هضرنا على هاد الشي وقلنا ملي كيخرج لينا ما بين 0.3 وما بين 0 وناقص 0.3 كناخدو موان 0.3. هضرنا على هادي قبيله. هنا عندنا ناقص 0.28 زائد 0.2 يعني تخرج لينا 0.08. حنا عاوتاني هضرنا عليها يعني غناخدو ناقص 0.3 بالموا. هنا بحالها هنا بحالها يعني هادي ناقص هادي يعني نفسها ناقص 0.305. هنا عندنا 0.2 يعني نفس الريزلطة اللي خرجت لينا هنا تخرج لينا هنا غتخرج لنا ناقص 0.105. هنا غناخدو ناقص 0.3. هنا عندنا 0.8 قلنا هادي غتولي واحد موا مع موا غتولي بليس يعني غتولي عندنا 0.8 زائد 0.2 اللي هي واحد بوزيتيف. هنا هاد الريزلطة اللي خرجت لينا هنا هي اللي غتخرج لينا هنا في لي فاس كلهم يعني غنديرو هنا اوتوماتيكمون بحال ما هكا وغناخدو بالموان 0.3 موان 0.3 بالموان. متفقين؟ هنا سالينا اول تمرين. التمرين الجاي ان شاء الله يعني من لي دوني خاصنا نخرجو واش الكونستركسيون اوفيرت ولا فيرمي او لا بارسيالمون اوفير ونخرجو لي بريسيون ديناميك ولي كوفيسيون تاعهم. الله يعاونكم.